الو مرحبا. هاي. يعطيك العافية. مرحبا. شلونك؟ أهلين. معك حسين جبري اخي ابو زهير. مين؟ حسين جبري ابو زهير. والله ما فهمت مين الاسم؟ حسين جبري ابو زهير. يا اهلا. معلم، شو عم تشبه على الطلاب بجامعة تشرين؟ وين مفكر حالك؟ وين مفكر حالك؟ يعني انا هذا اللي بدي افهمه بس، يعني بدي اشوف وينك. مين اخ؟ انا حسين جبري ابو زهير، انت من وين عم بتشبح لي على الطلاب؟ يعني اذا الطلاب ولا ها؟ اي طلاب واي يا اخي؟ شو لكان؟ قل لي هات لشوف شو عم يوجعك، هات لشوف. شو؟ هات لشوف، قل لي شو في عندك؟ شبك شفلت يعني؟ عليك ما انت مع مين عم تحكي يا حبيبي؟ مع مين؟ مين طالب يا عيوني؟ عم بسألك سؤال جاوبني عليه. لك حبيبي انت غلطان بالنمرة، مع مين عم تحكي؟ ايوه هلا صرت غلطان بالنمرة انا. مين ما انت ما بتشتغل جامعة تشرين انت؟ دقيقة، انت مو شغال جامعة تشرين؟ انا شو؟ مو شغال جامعة تشرين انت؟ لا والله يا حبيبي. رئيس الامن هلا صرت؟ لا يا حبيبي. لا يا حبيبي انا مالي بالجامعة. شو بتشتغل انت لكان سيدنا؟ اخي مكنيسيان انا. مكنيسيان، ايوه. ديزل ولا بنزين؟ عن جد عم حكيك، مين معي طبعا؟ يعني ليش عم تتهرب؟ انا ماني فاهم ليه عم تتهرب. لك عيوني انت، انا مكنيسيان، مين خلصها؟ مالك نسيان؟ هلا ليش يعني؟ بس بدي افهم، كل شبيح لما بدق له التليفون بصير شريف مكة وبيكون شفا لك شفا، هاي بتكفي انه خرب الباسو.